مباراة يعني بحال المباراة ديال اليوم، بحال ديال الرجاء البيضاوي لعبنا في مدينة الخميسات، كيجونا فرص ما كنعرفوش نستغلوهم. فريق كبير كيعرف كيفاش يستغل الفرص، كتجي فرصة وحده كيعرف كيفاش يسجلها. حنايا خصنا نهار نعرفوا فوقاش نبقاو نستغلوا الفرص اللي كيجيونا، على الاقل نسجلوا منهم هدف، غادي نمشيو في الاتجاه الصحيح. مازال خصنا نخدموا، مازال خصنا نخدموا بزاف، ماشي شوية، ونحطوا رجلينا شوية للارض. حنا اللاعبين ماشي les staff والمدرب، نحطوا شوية رجلينا للارض. مازال تبعنا عمل كثير باش نعاقل نخرجوا الفريق من هذه المراتب هذه الاخيرة، ونتمنى ان شاء الله في المقابلات القادمة ان شاء الله نحققوا نتائج ايجابية. وكنظن السنة هذه اللقب معروف انه غادي فريق الوداد البيضاوي بكل المؤهلات اللي عنده، surtout الجمهور اللي كيساندو هذه السنة هذه. كنظن انه ما غاديش يكون حتى شي فريق غيتنافس على البطولة من غير الوداد البيضاوي هذه السنة هذه. برافو عليهم، برافو المكتب المسير ديال الوداد البيضاوي، برافو الجمهور، برافو الجمهور، لان كتشوف السنة الماضية انه ما كانش نتائج ايجابية في فريق الوداد البيضاوي. هذه السنة هذه المساند الرسمي ديالهم هو الجمهور ديالهم، بكل صراحة المساند الرسمي ديالهم هو الجمهور ديالهم. كنتمنى لهم مسيره موفقة. برافو الجمهور الوداد، برافو اللاعبين الوداد، برافو المسؤولين ديال الوداد.